شمس الهداية إمام الحضرة أمين المملكة طراز القلم ناصر الملل سلطان الطريقة تاج الشريعة برهان الحقيقة والرعب زين القيامة منجي الميزان والصواب ومشفع الأمم يوم القيامة كاشف الأمة سر عالي الحكمة سراج العالمين سيدنا محمد المصطفى صلى الله عليه وأصحابه وآله وسلم قبلة العارفين وكعبة الطائفين وحبيب رب العالمين وعلى آله وأولاده وأصحابه وأزواجه وأصحابه وأنصاره وأتباعه وذرياته وأهل بيته وخدامه ومحبه وأحبابه وعشيرته وعترته وبارك وسلم عليه وصل على جميع الأنبياء والمرسلين والملائكة المقربين وعلى عباد الله الصالحين. معاشر المسلمين رحمكم الله تعالى اعلموا أن صلاة الجمعة فريضة كما قال الله عز وجل يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. ولا تغفلوا عن الصلاة عن النبي الكريم المختار سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم. قال الله تعالى إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. واعلموا أن الدنيا سجن المؤمنين وجنة الكافرين أولها بلاء وآخرها فناء وعاقبة له ملك ينادي كل يوم لدخول الموت وظلم الخراب قليل عمرنا في دار الدنيا ومرجعنا إلى بيت التراب. هي الدنيا والإنسان قبورا كلام الباقي أو لم السراب. وقت آنست قدم دار فنا کا گزرے کارواں رفت من برسر راہ سفرین تو شئی راہ مدارے وچ تدبیر کنین سفرے کت درازست کنا بے خبرین دم بدم می گزرن از نظرے ما یاراں ان قدر چشم ندارے مگے وقت نگرے پدرو مادرو فرزند و عزیزاں رفتن وقت ما غافل ہستی میں چپکو کا نظرے در ہما منطقہ کو مالی جہاں جمع کنین ما بجز قیلانی ہے چیز دنیا نبرے خانہو خانقہو منزل و مزید زمینس ما بتکبیر سرا ساختہ لوگان درے خانہ اصلی ما گوشہ گورستانس قرما روز کتا رفت بدن جا ببرے بادشاہات قریبی ورقیبی ورفور دست مادیر درمان دو بے بات قریب یا رب لطف کرم آفت خافانی خیر جگران کی جل درے جل در طلب خاف قریب. بارک اللہ لنا ولکم فی القرآن العظیم ونفعنا وإياكم بالآیات والذکر الحکیم إنه تعالی جواد کریم ملک قدیم غفور رؤوف رحیم. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وأصحابه وبارك إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد من صلى وصام وصل على محمد وعلى آل محمد بعدد من قال الله وصل على جميع الأنبياء والمرسلين والملائكة المقربين وعلى عباد الله الصالحين وعلى أفضل الصحابة بالتحقيق أمير المؤمنين أبي بكر الصديق رضي الله عنه وعلى الناطق بالحق والصواب
الأكرمين المطهرين من الأدناس الحمزة والعباس رضي الله عنهما وعلينا معهم أجمعين. اللهم انصر من نصر دين سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم واجعلنا منهم، واخذل من قبل دين سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم ولا تجعلنا منهم. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العليم الجليل الجبار يذكركم وادعوه يستجب لكم واشكروه يزدكم ولذكر الله تعالى